أبري مفتي لا تنرت أجندان قواني خيف هيا مفتي خنا إيجا كل فيدك أني مال قدو بربادني خجو أمتا أهل السنة والجماعة خيسا متا خيسا ناجريتشو مال قدو بربادني توري أتو كل فيك سنجر رياران تنسرين ياتشسني ورابسان ياتجاني نورتي تبطو رادي من جتشو خنا إن شاء الله يروف رتمي وان حق أما دبتن خنا أفان رمتي إسنيف دي بفنايتشو خنافو واني رادبتو برباني علماء جتشون علماء أهل السنة والجماعات الدنيا قوتهم خيط وردفا جرتو بيتينيا حق أما يتلفتيجو خنافو واي دريحات في واي قبر الروان خيرا دريح رسول ربي صلى الله عليه وسلم يو بيا على خيسة علماء أهل السنة والجماعة مذاهب أفرني أكسما علماء غوردون بيتين اللي دريح نجاش الرخافتني فرتوني دندسني كاباكبان خربهاتن خربياتن حررس جتن أرسي بالي جتن جمع البابور جتن لف أورميات نخيس علماء أهل السنة والجماعة غوردون هندي لف حريما إساني خيستي أول من قبر إنساني أجج بكمارا أما ور مقالة فنفنة خيسا ور مقالة فنفنة خيسا دلته دلوت أما شباب يرو جباب دو أما خنا خيسا دلته خواي سينا أهل السنة والجماعة هم بيني خنا تطيقو شرور كايا جرجتشو خنافو أمني دين إسلاما خرائر رفجرا خرائر رفقبا وان نما إبهند خقافتو قمنو فيسبوك في جوجل الراودون تين علماء أهل السنة علماء ربانية ور رب صداد خنا الرائف لنا وان كبري مفتي الرتخ إخون حاجة أما تكا أما تكما في حاجة أما خيس جرتي تكا دبي خاتم بي كبري مفترت مالف خي منت أول منامت أكما علماء أهل السنة والجماعة قوتو بيتوبيا خيست أولم تتي أول من جرجيرمني براتو كنجرو خنا بود مفترت مالف دبين تمخاته أكما ريف شيء نجان مفتي خنا دقيق أبري باسني مال قدو برباد جرخون واني أبري إساني تي وجد فكتي أجندا قدو بربادنيف مفتي خنا مال قدو بربادن واني هارين توقوان انجريجا خنافو أمني أهل السنة والجماعة علماء إنكو قردون هندي ديم على لا بيقوتو إثيوبيا خيصت حريما في لفايفرت أول من خيصت اللي متأما من خيص جان من استوني دندما جان علماء إنو يمني جراني من خيص سامتي مورا مالك أفيتن بتتني موتمان هيما خنفي لفقبري تو كارتن اتبه مورا حريما إساني خيصت أول من ورئينوها بهني جون قوني ندوم نملهم بافنو أكا قبري أنيو بافتني تبافتني لما دمو في بكم علماء الرافضة وين قبري بمتجر تأسرتي أما بود أجندان قبرين جرو تنبيه خايتشو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.